بسم الله. السلام عليكم. اليوم جبت لكم الحلوى تاع بحلاوة. عندي لهنا 4 كيلات تاع فرينة، ها هي، وكيلة تاع العيدان. دوك نكبو لهنا. نخلطوها مليح. قاعد يدام دخل في الفرينة. دوك نديرو الماء. بشوية ها هي العجينة تاعنا راهي ارتاحت مليح. شوفوا ولات طرية. راني نفرغ فيها. شويه مايزينا. راني نفرغ في العجينه تاع بحلاوه. ها هي انا راني نبدا فيها. نديروها في الماشينه رقم 1. العجينه راهي ارتاحت مليح. في رقم 4. رقم 5. رقم 6. رانا كملنا العجينه هنايا في الصني. دوك نديرو الزبده ولا المارغرين. نديرو من تحت 5 ومن فوق نديرو غير 4. عندنا لهنا 3 كيلات تاع كاوكاو. ها هو 3. وعندنا كيلة تاع السكر. عندنا القرفة، شوية تاع القرفة نديرو كتروش. عندنا لافاني نديرو لها لافاني، معلفة صغيرة تاع لافاني. عندنا ليستخي تاع اللوز الحلو بشوية.
شويه تاع الماء زهر نشو ما نكتروش قد ما تبني لنا هذا شويه تاع الكاوكاو. درنا العجينه قلنا 5 من تحت نديروا 4 من الفوق. هي البحلاوه تاعنا كملت، انا كملناها في التزيين. هيا دوك ندخلوها الطيب، ومن الطيب وتكمل نعسلوها ونتلاقاو ان شاء الله في صحن التقديم. هيا رجعنا لكم. هيا البحلاوه تاعنا راهي طابت، قسمناها كي جات معسله، جات طريه. هيا كي جات ان شاء الله تجربوها تعجبكم ان شاء الله. وان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخر تاني ان شاء الله. هيا السلام عليكم.